سأشتري طعاما للعصافير. ابنك قادم مع خطيبته، نسيت؟ العصافير جائعة ولا يهمها إن كان لدينا ضيوف، إن لم أهتم بها ستموت. ما بك؟ هل عودتك ألم القلب؟ لا أنا بخير، لا داعي للخوف، أنا في أحسن حال. البارحة عندما تحدثنا في موضوع الدكان كنت صامتا. تكلمت بما فيه الكفاية. ماذا كنت تريدينني أن أقول أكثر؟ الأولاد يخجلون في هذا البيت يا نجيب. دائما تنسين الأيام الجميلة التي عشناها هنا. لماذا تجعلين كل شيء مظلما؟ هذا البيت يعني لي الكثير. فكر في مستقبل الأولاد. ما بهم الأولاد؟ لقد كبروا ولم يعودوا بحاجة إلينا. قدمنا ما استطعنا. أعرف طريقة تفكيرك. غدا سأبيع الدكان وسأهدم هذا المنزل، وعندما ترى البناء منتصبا أمام عينيك سيلين رأسك. نجيب، النقاش في هذا الموضوع لن يجدي. لماذا؟ قلت لك 1000 مرة، نحن لا نملك حنكة التجار. لن أضيع هذه الفرصة. وأنت ستخرجين؟ نعم. أخوك قادم مع خطيبته. أنا متضايقة، لا أريد أن أرى أحدا اليوم. وهل يرضيك أن يغيب أخوك عن حفل زواجك؟ زواجي؟ من ذلك الأبلغ؟ لا تكلميني بقلة أدب. أنت بدأت يا أمي. إذ كنت صغيرة أجدل لك شعرك وأنا أحلم بمستقبلك. أوقفي هذه الموسيقى. تعجبني. أعرف. وهذا يقلقك؟ نعم. لا يقلقك أني لا أهتم لخطيبي. إنه شاب ممتاز. لا أحبه، لا أحبه. ستحبينه، ستحبينه. الحب يأتي بالتعود. يقترب من سريرك تشعرين بالحمى، تنجبين منه طفلا وتكرهينه، تعتادين رائحته وتحتاجين إليه. ستحبينه. أنت تتحدثين عن حياتك يا أمي. حضراتكم لا تعرفون كم تكلفون حياتكم. تعتقدين أنني أشعر بالذنب تجاهك لأنني أجبرك على الزواج؟ يجب أن تشعري بالذنب لأني أحببت مرة وأنت منعتني. من واجبي أن أتفادى وقوعكم في الخطأ. نحن بشر، بشر، حقنا أن نخطئ أيضا. لن تخرج. تبعتني حتى هنا ولكنني قبضت عليها. قولي هذه قبل أن ترانا أمك. لما أنت حزينة؟ والله يا ابنتي اعملي بنصيحتي. الحزن يجلب الشيخوخة، والشيخوخة لا علاج لها. كيف حال خطيبك؟ سمعت أنه اشترى سيارة جديدة. نعم. أنا قولي له بأن يأخذني جولة واحدة فقط كي يسد أفواه الناس ويعرفوا أن لي أصحابا من ذوي السيارات الفارهة. لا تقلق، سأطلب منه ذلك. نورا، كيف حال أبيك؟ أبي حالته سيئة ولا يكلم أحدا في المنزل. لا عليك، أبوك أصبح عجوزا خرف. أهلا سيمون. أهلا سارة. تفضلي. هل كنت مع نجيب؟ مع نجيب؟ لا، لم أره اليوم. ألم يكن في منزلك صباحا؟ في منزلي؟ هو قال لك ذلك؟
يعني من عجوز ضعيف الذاكرة. أرأيت يا ابنتي، الشيخوخة لا علاج لها. نورة، الحقيقة كنا في المنزل وتحدثنا في مشروعكم. المشروع مشروع ولكن نجيب قال لي أنكم تحدثتم في المقهى. فعلا تحدثنا في المقهى. من يتكلم كثيرا يخطئ كثيرا، ليس هناك أكثر جنونا من اللسان. سيمون، ماذا يحدث مع نجيب؟ لا أعرف. بل تعرف ماذا قال لك؟ أقسم لك لا أعرف شيء. لا تحلف كذبا. منذ عدة أيام هو لا يتكلم إلا مع عصافيره. قل لي ماذا قال لك؟ قلت لك لا أعرف شيئا. وما هو الشيء الذي يمكن أن يحدثني به وأنت لا تعرفينه؟ أنت زوجته. يفزع هدم هذه الخرابة، يخاف فكرة البناء الجديد، إنه لا يستطيع أن يتحمل المسؤولية. سيمون، ألا تعتقد أنه يجب أن يواجه المسؤولية؟ كي أكون صريحا معك، أنا في هذا العمر أفضل الجلوس في المقهى ولعب الطاولة. التجارة عملة لها وجهان. غدا سأبيع الدكان، تأتي بالمال من جانب وسأهدم هذا المنزل، وبالقلق من جانب آخر. وعندما تكبر تجارتنا تبقى المسألة وجهات نظر. ننتقل إلى مكان آخر. نعم، وجهات نظر. حلم حياتي يا سيمون. كل مجنون بموضوعه، كل يحلم بطريقته. ماما، هذه سونيا. لم تطق الانتظار فأتينا باكرا. هذه هي أمي. عن إذني سأضع الزهور في الماء. نورة، نورة. هذا سيمون، العم سيمون. أهلا. أنا صديق حميم لأبي منذ زمن طويل لم نفترق. خطيبتك، اختيارك موفق. أهلا. أهلا. أين أبي؟ لم يأتي بعد. وأخي. العمل. أنا أعرفكم جيدا. لماذا توجه الحديث إلي؟ لست هنا بانتظارك. أعتقد أن أمي هي التي أجبرتها للبقاء هنا. بسيطة. كيف حالك يا عم سيمون؟ أنا الحمد لله ممتاز. وكيف حال عجوزك الثرية؟ انتبه لنفسك يا ولد، ولا تنسى بأنني كنت أحملك بين ذراعي عندما كنت طفلا صغيرا. من العيب أن تتكلم معي بهذه الطريقة. أنا رجل كبير في السن، ولست بحاجة لأن أجري وراء ثروة أحد كما تفعل أنت. أعرفه جيدا. عن إذنك. لماذا كلمته بهذه الطريقة؟ الجميع يعرف بأنه يجري وراء ثروة تلك العجوز. إنها طريقتك أنت في التفكير. أنت أفضل؟ تحبين شخصا وتريدين أن تتزوجي بشخص آخر. رائعة أنت. ما كان يجب أن نأتي إلى هنا. سونيا، نحن عائلة عادية. من الطبيعي جدا أن نختلف. لكل منا قناعاته. من الطبيعي جدا أن نختلف. كل العائلات في الدنيا هكذا، حتى عائلتك أنت. لازم. ما كان يجب أن تقول ما قلته للسيد سيمون. والآن ستبدأين أنت أيضا؟ ما بك؟ منذ أن أتيت إلى هنا وأنت شخص آخر. أنا؟ نعم. أعرف من هي أسرتك. لا تقلق. لست قلقا. بل أنت قلق ومتناقض. مرة تقول إن أمك شخصية عظيمة وأباك أعجوبة، ومرة تقول إن هناك فكرة تملكتك وأنت صغير بترك هذا المنزل. كنت تقول ذلك بحقد شديد. كلمات، مجرد كلمات نقولها في لحظات الضعف. أعرف أن كل شيء جاء لديكم نتيجة الجهد والعرق. لا تقلق. لست قلقا، وليس هذا هو الوقت المناسب للكلام في هذا الموضوع.
أنت لا تعرف مدى الأمل الذي أنتظره من علاقتنا. ألن نتزوج؟ ما الذي تريدينه أكثر من ذلك؟ أتزوج منك قبل أن تثق بي. أثق بك. أنت تخفي عني شيئا. ما الذي أخفيت عنك؟ تشعر بالخزي من شيء معنا. يبدو أنك لم تكفي عن تفكيري بأنني من أسرة فقيرة، لمجرد أنك من أسرة غنية يحق لك دائما أن تتفلسفي وتحللي وتفكري عني. كل شيء حولك ولجانتي تنشاهد ويعرف. هذا ما جعلني أحبك. عندما أحببتك عرفت أن مستقبلي معك. كنت بحاجة إلى الحب والحنان، وأنا أيضا، رغم أن الجميع كانوا يتحدثون عنك وعن تجارتك القذرة. حسبت وقتها أن ذلك كله نتيجة قسوة الحياة عليك. قسوة الحياة؟ ما الذي تعرفينه أنت عن قسوة الحياة؟ عشت حياة مرفهة، تحلمين أكثر من اللازم، تريدين أميرا مثاليا. أريد إنسانا طبيعيا. ناقضي نفسك. يبدو أنك لم تحسب الصراع الموجود في داخلك لحد. لم تكفي يوما عن مقارنتي بحبيبك السابق. كان إنسانا رائعا، شابا جميلا. لماذا ذلك؟ كان سيحقق لك كل أحلامك. هذه أوهامك. اسمعي، كان عمري 14 عاما. 14 عاما. أعمل مع أمي في الدكان. أعيش في بيت أبي الكبير. أقف ساعات وساعات على قدمي دون شفقة ودون رحمة. أجلس ساعات وساعات في غرفتي أسمع الموسيقى. جاءني ذات يوم إنسان يتضور جوعا. كنت أتمنى أن يطرق بابي إنسان. كان يبيع أكياسا من الورق. الأسوار كانت عالية جدا. حكى لي قصته المؤلمة وبكى. كنت أتمنى أن أرى الشمس. بكيت. لم يكن هناك إلا البرد اشتريت منه كل الأكياس الورقية التي كانت معه بكل النقود التي كانت في الدكان. وعندما أتت أمي في المساء وعلمت بما فعلت دائما عن الحب والحنان. أنبتني، لم يكن هناك صرخت في وجهي، عاقبتني، صفعتني وضربتني، عاقبتني، أمرتني أن لا أعود إلى البيت دون أن أبيع كل الأكياس التي اشتريتها، أن أدور في كل أحياء المدينة حيا وأبيعها كيسا. من يومها أقسمت أن لا أقع تحت تأثير العواطف والمشاعر مرة أخرى، أن أكون واضحا وصريحا وطبيعيا. حتى ولو كان الأمر يتعلق بوالديك. ولو كان الأمر يتعلق بوالدي. عليك إعادة تأهيله. سنجاوركم وسيترك لنا البيت مملوءا بروائح عطره. يا الله، ما أجمل بيوتكم الآمنة. نجيب، ألم تسلم على سونيا؟ مساء الخير. مساء الخير. أتريدين الزواج من هذا الولد؟ اعتذر لها عن التأخير. أعتذر عن التأخير. لا داعي. بدل ملابسك. هل يضايقك أن أبقى هكذا؟ لا تزعج نفسك. الترين لم تنزعج. هل أنت سيمون؟ نعم. لا. ألم يقل شيئا؟ لا. نعم، التفاهات التي يقولها دائما. لا تقل هذا عن أعز أصدقائي. كنا زملاء في التدريس. أنت مدرس؟ كنت مدرسا يا ابنتي، كنت. سأطعم العصافير، أتحبين رؤيتها؟ بكل سرور. أنت شابة عاطفية. مرحبا. أهلا شادي. سونيا. أهلا سونيا. كيف العمل يا بني؟ بخير يا أبي، بخير. العصافير تنتظر. ألم تستطع أن تغسل وجهك الجميل قبل أن تأتي؟ دائما آتي وأغسله هنا. عليك أن تخجل من هذه الهيئة. أخجل؟ بدل ملابسك. لا أريد أن أتشاجر معك اليوم. بالمناسبة، الرجل المغفل الذي باعك السيارة كان عندي في الكراج اليوم. إنه يبحث عنك، يريد أن يرد إليك النقود المزورة التي دفعتها له. أخجل. أصحيح ما يقوله أخوك؟ كاذب. هذا المغفل ابنك كان يستطيع أن يجني الملايين لو سمع مني. ما القصة إذن؟ ألا يحق لدي أن يكون لدي سيارتي الخاصة؟ طبعا ساقك تؤلمك، ولا أريدك أن تمشي كثيرا. وعندما كان عمري 14 عاما وكنت أقف ساعات وساعات في المحل، لم تكن وقتها ساقي تؤلمني. كنت بحاجة لمساعدتك. كنت توفرين أجرة عامل. ألم أعلمك التجارة؟ هل سألتني مرة عن رغبتي في إتمام دراستي؟ قلت لك زولا. كيف أنجح وأنا أسمعك دائما ترددين في أرجاء المنزل بأن الدراسة مضيعة للوقت؟ أنت كم مرة قلت لي بأن راتب المدرس لحفظ الأطعام كلب؟ ولكنك الآن رجل. ما الذي ينقصك؟ أحبك يا أمي،
لديك القدرة على اختراق حائط الوصول إلى هدفك. عصافير رائعة. سأهديها لك مع القفص. لا داعي أرجوك. أنا جار، لم يعد هذا المكان مناسبا لها. لا تكن لجوجا، ربما ليس لديها مكان للعصافير. لا تناقشيني، يجب أن نتعلم كيف نتخلص من الأشياء. لا جدوى من التمسك بأي شيء. كنت أحكي لسونيا عن وسيم عندما كسرت ساقه. كان لدينا صورة له، أين هي؟ لا أذكر. كانت في الألبوم، أين الألبوم؟ ضاع. مورا، هات الألبوم. سأضع صور الأولاد في ألبوم واحد، إنها الذكرى الوحيدة التي تبقى. سأرتبها الليلة. تفضل يا أبي. سونيا. نعم. هذا وسيم يقطب جبينه من أشعة الشمس، وهذه سارة، وهذه أنا. هذه نورة يدها في فمها، كانت لديها تلك العادة. من هذا الذي يلعب فيلم؟ شادي دائما يلعب وحده. منذ كنت صغيرا وأنا أحب اللعب بالرمل والوحل. أبي، اليوم قابلت كميل في الشارع وسألني عنك. ماذا يريد منك؟ كميل؟ لا أعرفه. ماذا قال لك؟ ماذا يريد؟ قال بأنه يريد باقي المبلغ المستحق. ماذا كان يقصد؟ من هو كميل؟ قلت لا أعرفه، لا أعرفه. أنت تعرفه. إنه مرابل. أكيد تعرفه. ماذا تقصد؟ أبوك يقول إنه لا يعرف. أنا أقول لك بأنه يعرفه. عندما سألك عن أبيك ماذا فعلت له؟ ماذا كنت تريد مني أن أفعل؟ أن تسد فمه بضربة. يا كان تتكلم معي لماذا أنت حتى لا تكلم؟ انظروا هنا، هذه الصورة تجمعنا كلنا. كل واحد منكم يمسك بيد الآخر. أريد أن أراكم كما كنتم في الماضي. اجلسوا هنا. وسيم. نعم. تمسكوا بالأيدي كما في الصورة. هكذا أفضل. ها قد عدنا معا من جديد. سونيا، أليس هذا جميلا؟ إلى أين؟ انتظريني، سأذهب معك. أنا لا أنتمي إليهم. أنا غريبة عنك كغرابة كل شيء محيط بك. ألن تأكل؟ لا، لست جائعا. كالعادة ستدوخ وتتوه. هذه الليلة لم أنم جيدا. الليلة ستنام باكرا. سأدللك بعد أن أبيع الدكان. كلبة الجيران لم تدعني أنم. الكلاب كثيرة في هذا الحي.
أعجبتك سونيا؟ رقيقة وشفافة. وكميل، ما علاقتك بهذا الرجل؟ قلت لك لا أعرف أحدا بهذا الاسم. كنا فرحين بسونيا إلى أن أسأت التصرف أمامها. ماذا أصابك؟ أفقد عقلي عندما أرى الأولاد يتشاجرون. الذنب ذنب شادي. كان عليه ألا يظهر بهذا المظهر وفي هذا التوقيت. كيف تريدينه أن يظهر وهو عائد من عمله؟ كشخص محترم. لا أحد يفهمه في هذا المنزل. دائما تلومينه. دائما نفس القصة. أنت بدأت. عندما نترك هذا الحي سيتعرف الأولاد إلى أصدقاء جدد وسينسون أهل هذا الحي. ما عيب أهل هذا الحي؟ إنهم مثلنا. بل يشدون بنا إلى الأسفل. منازل صغيرة متلاصقة مملوءة بالتراب. يجب أن نؤمن للأولاد جوا آخر. عدت لأوهامك وكلام أمك. أحس بالاختناق. طيب سنتحدث لاحقا. تذكر كاتب العدل، الأوراق الثبوتية معي، البطاقة الشخصية معي. لا تنسى. ثمن الدكان كاملا. نعم. كميل يريد التحدث إليك. ليس هنا. اترك له رسالة إذا أحببت، أو بإمكانك أن تترك. اهدأ اهدأ، لا تصنع هكذا. أبي أنا يتلاعب بك. ماذا تقول أنت؟ ألو سيد كميل؟ لا الآن دخلت. الأمر ليس هكذا. لا تأخذ الأمور بهذه الصورة. كما تريد. حاضر، عندما نلتقي سأشرح لك. لا أريد أن أكسب الوقت. حاضر، لا نتأخر. إذا أنت تعرف عما كان يريد الحديث إليك؟ عن قبض صغير. قال بأنك تتلاعب به. ماذا كان يقصد؟ هذا الرجل عصبي، يظن أنني لن أرد له دينه. وما قيمة ذلك الدين؟ مبلغ صغير. ولماذا لم تطلب مني؟ لأنك لم ترد أن تقرضني. اليوم كنت سأقرضك يا أبي، كنت سأتحدث معك في نفس هذا الموضوع، كنت سأقرضك، جلبت كل النقود وكنت سأساعدك. كنت ستساعدني؟ وهل يجب أن أكون في ورطة حتى تتذكرني؟ بسيطة، لا تشغل بالك، سأتدبر أمري. أبوك في ورطة، وأنت سعيد بذلك، وأنت سعيد بحياتك هذه. تخاف فكرة بقائك في الخلف. أنا أتقدم إذا، أنا أملك المال. وهل ستستغل أباك لكي تكسب المال؟ أمثالك لم يجدوا حتى قبرا يدفنون فيه، وأمثالك سيجدون 1000 سجن يموتون فيه. كم أنت سعيد وأنت تتمرغ بين هذه القاذورات. أنت بالذات لن تفهم شيئا مما أقوله. أنت بالذات لن تكون محترما في حياتك. وهل تظن أنه يكفي أن تلبس بدلة مع ربطة عنق وتسرح شعرك وتتعطر كي تكون شخصية محترمة؟ هل نظرت إلى وجهك في المرآة صباحا قبل أن تخفف شعرك وتتعطر؟ أكيد لن تجد نفسك شخصية محترمة. تعالي يا أمي، تعالي انظري إلى وجه ابنك المدلل، تفقدي شعره، تفقدي ثيابه، ربما أكون قد تركت عليها بقعة زيت. قادر، منذ طفولتك وأنا أعرف ما ستصير إليه. دائما تنفذ ما برأسك. تركت المدرسة لتعمل وضربت رؤساءك. تأتي إلى البيت وثيابك مليئة بالبقع. تعاشر أسوأ من في الحي. أنا لا أكرهه، أنا أفهمه. دعيني أشرح لك. ماذا ستشرح لي؟
أنك فاشل، أنك بلا طموح، أنك لا تعرف مصلحتك. ليست مصلحتي التي تعنيك. أنت لا تسهرين بسبب مصالحنا، أنت تسهرين لأننا نساعدك على التحرر من خوفك، تسهرين لأنني لا أكسب المال وتعتقدين بأنهم يستغلونني. لا يستغلونك. لا، كنت تريدين أن أعمل أجيرا عندك. أتعرفين ماذا سأفعل؟ سأخرج إلى الشارع وأسرق أول إنسان أقابله، وعندما أعود إليك وجوبي مليئة بالمال سيكون لي مكان أدفن فيه وسأكون ابنك المفضل. فهميني يا أمي، لا يحق لك أن تعرضي أبي للخطر لكي يلبي لك طموحك. اتركيه بسلام. أبوك يعجبه أن يلعب دور الضحية. ومن يطلب منه أن يلعب دور الضحية؟ نحن أبناؤه. عندما تمتلك الطموح سنتحدث. وهل من الضروري أن يكون لدي طموح كي يقتل أبي؟ أنت تقتلينها. اخرج من هذا البيت. تريدين أن أرحل؟ هذا ما تريده أنت، هذه رغبتك. معك حق، يجب أن أرحل. كل مرة أعود فيها إلى البيت أشعر أنني أرتكب جريمة. نعم، تركت المدرسة، كان عمري 15 عاما. تعبت حتى وجدت نفسي، حاولت أن أتقدم. ألا يحق لي أن أعيش بطريقتي؟ أحب عملي، سعيد بين الناس البسطاء الذين يتكلمون عن أبسط الأشياء، يبتسمون بهدوء وطمأنينة، يعيشون دون قهر وخوف. عندما أكون معهم أشعر أن الزمن قد توقف من كثرة الهدوء. ليسوا أغنياء، ولكن لا يوجد بينهم الضغط الموجود بيننا، ولا يشتكون مثلك يا أمي. ستظل على الهامش، تعيش في الأقبية وتأكل في صحون مليئة بالشحم. اذهب وعش معي. معك حق. شادي، تعرفين مكاني. كيف استطعت أن تفعلي ما فعلت؟ لن أناقش معك قراراتي. كلمة واحدة منك تكفي لأن يبقى في هذا البيت. تعرفين كم يحبه أبي، تعرفين كم يعني لي شادي. أنت تطردين روحي معه يا أمي. لماذا تطالبين الجميع وكأننا أمام كارثة؟ اسكتي، اسكتي. أنت لا تعرفين معنى الفقر. أسوأ شيء أن تكوني فقيرة، لا أحد يغفر لك. الفقر مرض معدن، لا يقترب أحد من المريض بالفقر. أنت لا تعرفين معنى أن يعيش 3 أطفال مع أم مريضة تحت سقف واطي، مع أب هارب لا يستطيع تأمين الدواء. هل تصدقين؟ كان أبي سعيدا يوم ماتت أمي، لم يهتم لموتها. لم يعد هناك أهمية للموت عندما يكون الشيء الوحيد الموجود هو الفقر.
أريدك أن تتزوجي وأن تسرحي شعرك وتضعي الحلق. ماذا ستفعل؟ ارتكبت خطأ كبيرا بعدم إخبار سارة بكل شيء. تبدو قاسية ولكنها متفهمة في أعماقها، صدقني. أرجو أن تفهمك هذه المرة. عاشت معي حياة صعبة ولم تخذلني. ستفهمني. لديها قدرة على الاعتياد على أي شيء. لن أنسى ما فعلته من أجلي. أتذكر يوم زرتنا مرة وجلست على حقيبة سفر؟ يا أخي تلك الأيام كانت جميلة رغم مرارتها. ما زلت أذكر كيف دخلت وفي يدك باقة بنفسج. منذ ذلك الوقت لم نفترق. لا تقلق لا تقلق. سارة ستتفهم كل شيء. النساء هكذا يظهرن قاسيات لكنهن في الواقع عكس ذلك. نعم لا تقلق لا تقلق لا تقلق. نجيب أنا لست قلقا. بل أنت قلق. أنت مذعور. دائما ترى كل الأشياء سوداء قاتمة. هذا خطأ. أنت خائف. نجيب بدك. سيمون، قل لي بصراحة، هل الذنب ذنبي؟ نجيب لقد قدمت لهم ما استطعت. لا يكفي إنجاب الأولاد. يجب أن نمنحهم شيئا من الأمان. لقد منحتهم عطفك وحنانك. إنهم يحبونك. لا يكفي. كنت شابا مليئا بالأفكار ولم أستطع أن أجعلهم يعتنقون فكرة واحدة. انتظرت أن يتعلموا بطريقتهم. ماذا قدمت لهم كي أحميهم من كل هذا الخوف؟ نجيب، هل يؤلمك صدرك؟ المؤلم يا صديقي عندما تفكر أنك لم تفعل شيئا. يجب أن نتحدث إلى الأولاد. كان يجب القيام بذلك منذ زمن بعيد. يجب أنت تتحدث لهم. نورا، سأنتظرك في المقهى، لا تتأخر. أشكرك. المقهى. نورا، سأقول لك شيئا. لما أنت هنا؟ لما لم تخرجي؟ أردت أن أخرج ولكنه أين أمك؟ في الدكان. وشادي؟ لا أعرف. أردت الحديث معها. نورا، هل كنت عصبيا في الفترة الأخيرة؟ أبي هل يؤلمك شيء؟ لا، أنا أفضل الآن. وسيم، أين أمك؟ نورا، خذي أبي كي يرتاح قليلا. معك حق. يجب أن أرتاح، يجب أن أنام. ولكن تذكروا، أمكم امرأة عظيمة. أنتم لا تقدرون الأشياء القيمة إلا بعد فوات الأوان. المصائب تجمع الناس وتوحدهم. المصائب تجمع الناس. نجيب،
جاء رجال من المحكمة وحجزوا على الدكان. أمي، أبي منهك قليلا، دعيه الآن يرتاح. يرتاح؟ هل جننتم؟ قل أن في الأمر خطأ يا نجيب. لا، ليس هناك خطأ. اشتركت في المشروع وهرب النصاب بالأموال وخسرنا كل شيء. هرب؟ اليوم أخبرني المحامي أن نستعد لموضوع الحجز. أين هرب؟ هرب خارج البلاد وأخذ الأموال وأوراق المشروع. كان من أهم المشاريع الزراعية. لم يكن ينقصنا سوى دفع الأجور، فأوجد شريكي لي المقرض. من هو المقرض؟ كميل. كميل؟ أعطيت لشريكي نقود القرض وكل ما وفرناه. ليس لديك ما يثبت أنك أعطيته مالا؟ لا، كنت أعتقد أن هذا النوع من البشر لا يسرق. فعلت هذا لأجلكم، كنت خائفا عليكم. أنا متأكد سيأتي يوم وستفهمين. تحزنين الآن وبعدها تفهمين. نجيب! نورا! شادي، شادي! ما الفائدة من أن تقضي أيامك باستعادة ما حدث؟ لماذا تأخرت؟ انظر، هناك من وقع عن الآخر. انظر هنا. هذا لا يدل على شيء. بل يدل على أن أباك كان هو الضحية. أنت لم تتابع الموضوع. المحامي رفض الاستمرار في القضية لأنك لم تستطع أن تدفع أتعابه. انسي الموضوع يا أمي. أنسى؟ كيف أنسى وقد تسبب ذلك في موت أبي؟ أمي أرجوك كفى. آسفة، لم أقصد. كنت تنتظرين شيئا من وسيم؟ ألم ترى؟ لا، وسيم لن يعود وسيبقى مستمرا في لهوه حتى نهاية حياته. أنت قاسي. هذا يكفي، لقد تعبت. أنا لا أفكر إلا فيك. حاولي أن تفهمي يا أمي، كان يجب أن يحدث ما حدث. سيكون الشتاء القادم قاسيا. أريدك أن تكسب مالا
كي تشتري لي منزلا جديدا وأثاثا فاخرا وستائر على النوافذ وسجادة كي تغطي هذه الأرض الباردة. أريدك أن تتزوج. تعب بل تعبت مما تتعب الوحوش منه. مر العمر وكأننا لم نعش. يا الله، متى سينتهي كل هذا الخوف؟